इशाअतुल क़िराअत यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को क्लिक कर लें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माशाअल्लाह, बहुत अच्छा। इन्न हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। व अना रब्बुकुम फ़अब्दून। अल्लाहु अकबर। वतक़त्तअू अम्रहुम बैनहुम कुल्लुन इलैना राजिऊन। माशाअल्लाह। वतक़त्तअू अम्रहुम बैनहुम कुल्लुन इलैना राजिऊन। सुब्हानल्लाह। फमन यअमल मिनस्सालिहाति वहुव मुमिनुन फला कुफ्रान लिसअयिहि व इन्ना लहु कातिबून। माशाअल्लाह। وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. बहुत माशाअल्लाह। حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. الله أكبر. بارك الله فيك.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. ما شاء الله. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. ما شاء الله. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا. الله الله سبحان الله. يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. ما شاء الله. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا. يا إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم الله أنتم لها واردون. ما شاء الله. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. ما شاء الله. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. الله إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. ما شاء الله. لا يسمعون حسيسها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. बहुत खूबसूरत नशर. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. الله كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. ما شاء الله. مطلوب. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم
لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين الله أكبر. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. इशाअतुल क़िराअत यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को क्लिक कर लें।